ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن خيرا فإن الله شاكر عليم. ومن تطوع فإن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما تطوع خيرا إن الله شاكر عليم. من حج ومن تطوع إن الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة شعائر الله فمن حج فلا جناح عليه طواف بهما ومن تطوع فإن الله شاكر عليم. والمروة من شعائر بهما ومن تطوع إن الله شاكر
مروة شاكر عليم. الله شاكر عليم. إن الصفا والمروة من شعائر الله